اهلا من جديد. راني غير في بلاصتي، مي راني نقسم لي فيديو باسكو جاو بزاف طوال، باسكو لي كيسيون ديالكم الله يبارك بزاف. دونك راح نكمل باسكو وعدتكم ريبوندي عليكم كامل. دونك راني نسيي نوفي بالوعد ديالي. اي نبداو نكملوا، ماشي بلوتو نبداو نكملوا لافان. دوكا لازم نلحقوا لافان. بون نكملوا مع لي كيسيون ديالكم. وحده قالت لي كيفاش تقراي باش ماجوري، قصدها كيفاش تقراي باش تجي ماجور دو برومو. انت الاولى تو سامبلومون لازم تخبشي. الخبيش هو مصطلح جديد، يعني معناتها تقراي بزاف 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 بزاف. آه نصيحه بالنسبه للقرايه، ما تخلوش البروميي تريماستر يغلبكم. انفا العام حيتقسم سوا على تريماستر ولا سيمستر، سوا على 3 فصول ولا فصلين. كاين بارفوا كانوا يديروا 3 فصول، مي جينيرالمون دوكا يديروا فصلين، وتختلف من جامعه لجامعه، من ولايه لولايه، ومن سنه لسنه كل مره كيفاش يديروا. اقراو، ما تخلوش الوقت جوغ ماشي ليسي هذا، ماشي السيام، ماشي تاع كي يقرب لي زيكزامان نبدا نقرا، باسكو ما تلحقوش وتضيعوا عامكم. واذا ضاع لكم السيمستر الاول ولا التريمستر الاول راح تفشلوا. دونك سي يكونوا اجور من لو بروميير جور. من لو بروميير جور راك بديت تقرا، سي يكون اجور مع لي كور ديالك. الكور اللي يحطوه سي يعني يضرب عليه طلا، سي بون راك اسيستيتو، سي تبعاود تكتب العفايس اللي راك فاهمهم. او موا تنحي عليك بشويه بشويه، باسكو لازم دير بليزيور كوش. قريتو اون فوا ما راحش تكفي تروح بها ليكزامان، دونك يا ربي تكمل لا بروميير كوش باش تعاود تريفيزيهم باش تروح ليكزامان. دونك ما تخلوش لي كور يتراكموا عليكم. سيو قد ما تقدروا، ما نقدرش نقول لكم كونوا اجور 100%، ما نقدروش نكونوا اجور 100%، ما تخلوش لي كور يتراكموا عليكم بزاف. تو سامبلومون هكا باش تديو. دون دو ات. هذه منال صاحبتي قالت لكم دون دو ات، ما ديروش ميديسين تاع. راني وصلت الميساج ديالك، وهي ميدسان دونتيسيه ثاني هذا العام تخرجت. دونك دبروا راسكم، هي اللي قالت انا خاطيني. شنو هما وشنو هما العفايس اللي لازم نركزوا عليهم بزاف؟ هذا سؤال خاطئ، لانه ما كاينش عفسه لازم تركز عليها اكثر من عفسه. سي فري حنا نقراو لي موديول اللي المعامل تاعهم طالع، نقراوهم اكثر، ما لازمش باغ اكزومبل ندو نقطه حاطه بزاف في لي موديول الكوفيسيون تاعهم 4 5 وهذوك 3. مي لازم تركز على كلش، وتركزوا على التفاصيل، تركزوا على الفهمه ديالكم، وباش تشفاو على لي زانفورماسيون لازم تعاودوا. هذه واش ننصحكم. لي موديول هضرنا عليهم. اسكو يكفيني الوقت نقرا في ديوري صغيره ونروح نجوز لي زيكزامان؟ نو، طيح في بريسيون كبيره. هي الضغط اللي فيها، باسكو بزاف لي موديول والضغط راح تعيشوا ضغط، يعني نقولها لكم من دوكا. وشوفوا الفيديو اللي درتها، هدرت مون اكسبيريونس افيك لا ميديسين دونتير، تجربتي مع طب الاسنان. العفايس كامل اللي هدرتهم راح تجوزوا عليهم. دونك ننصحكم ما تدخلوش الميديسين دونتير وانتوما ما عندكمش اون ايدي. لازم تشوفوا هذيك لا فيديو، باسكو حتجوزوا على كامل هذوك العفايس، باش او مو تكون موجد نفسك نفسيتك اصلا باللي راح تجوز على هذوك العفايس. دونك ما عم بالوش حديرهم. هدرت على الاخطاء اللي انا درتهمش ما ديروهمش. حنخلي لكم لو لين ديالها في ديسكريبسيون ولا في لي كومونتير. اسكو يكفيك الوقت ديري النشاطات خارج الدراسه؟ هنا حسب تنظيمك للوقت. كيفاش تنظم انتي وقتك؟ شحال عندك الوقت تاع القرايه؟ ابخي اذا كنت منظمه ولا كنتي منظمه وقتك بيان، عندك الوقت اوليو هذاك الوقت اللي تروحي تكونيكتي فيه ولا تشوفي فيه فيلم، ولا انت تحبي باغ ديري سبور ولا ديري اكتيفيتي واحده اخرى. اذا كنتي منظمه وقتك تقدري ديري كلش. كيف نستطيع تحضير الامتحانات رغم كل الضغوطات وقلة الوقت؟ قلت لكم باللي تو سامبلومون راح تكونوا اجور من ديبي تاع العام، ولازم ديروا بروغرام تمشيو عليه. انا درت فيديو كيفاش ديروا بروغرام. هذاك فيديو ماشي غير صحاب الباك، فيديو ليكم كامل مام نتوما معاهم كيفاش تنظم وقتك، كيفاش دير بروغرام. لازم ديروا بروغرام باش ما تراطوا حتى موديول وما تضيعوا حتى ماده. اللغه الفرنسيه هضرنا عليها. هضرنا على لي موديول، هضرنا على لي كوفيسيون معاملات الماده. نسينا هادي. كيفاش سيستم ديكزاميناسيون في لا ميديسين دونتير كيفاش يصرا؟ عندنا عندكم سوا دي كو سي ام شفاو مليح، سوا دي كو سي ام كيستيون اشوا مولتيبل. سا فيدير كوا؟ سا فيدير يمد لكم سؤال ويمد لكم اقتراحات، يقول لكم خير الاقتراح او الاقتراحات اللي جوست. هنايا هاد السيستم سوا بارسيال ولا توتوريال. واش معناتها؟ سوا باغ اكزومبل
كيقول لك بارسيال كيقول لك كو سي ان بارسيال كوريكسيون تاعو بارسيال سا فودير باغ اكزومبل اذا مدلك 4 شوا 4 اختيارات وهما في التصحيح لازم يكونوا 3 صحاح نتايا كوشيت غير زوج ما كوشيتش تخوازيام. اذا كان بارسيال راح يمدولك شويه نقاط على هادو الزوج صحاح اللي كوشيتهم. اذا كان تو ريان ويديروها بزاف يمدولك زيرو كوم سي ما داش هادو الزوج. علاش؟ باسكو نسيت وحده يا ديرهم كامل صحاح في السؤال واحد. اذا ديرهم كامل صحاح تدي نقطه ولا ديرهم ما ديرهمش باغ اكزومبل ديرهم ناقصين ولا دير وحده غلطه معاهم ولا تدي زيرو. دونك بارسيال كي تكون كيقول لكم بارسيال ديروا غير راكم سيغ منهم باسكو زوج راك سيغ منهم تروازيام ما راكش سيغ لا غير هادوك الزوج باسكو كوميم راح تدي عليهم شويه نقطه. مي اذا كان تو ريان يا تكوشيهم كامل لي ريبونس صحاح يا تدي زيرو في هذاك السؤال. هذا بور لي كي سي ام. كاين لي كي سي اس. كي سي اس كيسيون ا شوا سامبل سا فودير يقول لك تعطي كيسيون ويقول لك فري ولا فو. هنايا تاني كاين بيناليزي ولا نون بيناليزي. بيناليزي واش معناتها؟ اذا جاوبت هذاك السؤال صحيح راه عندك بلس 1 مي اذا جاوبته غلط موان 1 ينقصوا لك نقطه من السؤال الصحيح درتو الفوقه. دونك فريمون اذا كنت سيغ 100% بلي هذيك الاجابه صحيحه تحطها. اذا ما كنتش سيغ بلي صحيحه سي با لا بين تريسكي وتنقص نقطه. واش كاين تاني؟ كاين لي كيسيون اوفرت. لي كيسيون اوفرت سا فيزير يمدوا لك كيسيون لا ريبونس تاعها تكون طويله تكسبليكي هذيك العفسه ولا تشرح بزاف هذيك العفسه. هذه سورتو كاينه من دوزيام اني الفوق جو سي با بروميير اني. حنا في وقتنا كانت كاينه شويه نتوما جو كروا ما عمباليش. ابري كاين دي كروك. لي كروك هما سؤال سورتو في بيوشيمي يخدموا بزاف لي كروك سؤال مي لا ريبونس تاعو تكون قصيره. يقول لك سيتي لي زونزيم باغ اكزومبل لي زونزيم اللي داخله في هاد العفسه في هاد العمليه تكتب لي زونزيم كامل باغ اكزومبل 1 2 3 4. لي ريبونس تاعهم قصار وهما يكونوا بزاف هادو لي كروك. ابري كاين باغ اكزومبل كيما استومبريو اناتومي كل مره كيفاش يديروا. باغ اكزومبل اناتومي بارفوا يمدوا دي كو سي ان كيما هضرنا عليهم بارفوا نون بارفوا يقول لك شيماتيزي يرسم لي شيما تاع هاد العفسه تاع لو كور باغ اكزومبل اناتومي تاع لو كور ولا سيتي موراها جو سا ديبون. استومبريو كيف بارفوا يديروا كو سي ام وبارفوا يديروا دي كيسيون يسقسيوكم ديريكتومون وشنو هو ولا يمدوكم دي شيما ديروا لي ليجوند يعني البيانات ديالها. دونك تسقسيو نتوما لي بروف ديالكم قبل ليكزامان واش راح يكون نوع ليكزامان كو سي ام توتوريان ولا بارسيال ولا كيسيون اوفرت ولا كروك. نتوما تسقسيو لي بروف ديالكم باسكو على حساب لي بروف على حساب لي جونيفرسيتي. des erreurs à éviter. Des erreurs à éviter هضرت عليها في لا فيديو تاع مون اكسبيريونس افيك لا ميديسين دونتير. تجربتي مع طب الاسنان قلت لكم بزاف اخطاء درتهم وبزاف عفايس ماشي ملاح لازم تيفيتيوهم. مي اذا كان عفسه وحده ننصحكم بها دوكا سي ثقتكم بنفسكم. بالك وتروح لكم الثقه بالناس مادام لحقتوا لهاد الجامعه صافي تقدروا لها. مادام ديتوا الباك ما شاء الله بموين عاليه بزاف صافي تقدروا لها. مي راح تهز شويه لا كونفيونس في روحكم شويه تتخلعوا شويه تبان لكم بلي واعره ما تقدروا لهاش. مي اتونسيون تروح لكم لا كونفيونس في روحكم. ابري اوفا هنايا شوفوا لي زامي اللي راهم يسقسيوني عفايس اور انا نهضر هنا غير على بروميير اني راح نبوندي غير على الكيسيون اللي عندهم ريلاسيون بروميير اني. لي ليف توجور وحده سقساتني قالت لي حكايه ندو كرطاب ولا ندو ساك ولا شوفي انايا ملي دخلنا بروميير اني حتى السيزيام اني لبست طالون وساك لبستو غير نهار لا سوتونس ديالي هذا ما كان. دونك بون باش نكون سيريوز جوغ هاد العفايس يبقاو شو بيرسونال كي تدخلي لافاك تسيبي ناس بالساك والطالون تسيبي ناس في النورمال بالباسكيت كيما انا حياتي كامله باسكيت وساكادو. دونك شوفي انتي وين ترتاحي اكثر وشوفي انتي واش يساعدك باسكو جريات تاع لوبيتال ومنا وروحي منا وجري منا. دونك سي با ايفيدون تقعدي تمشي بالطالون كذا بقى حريه شخصيه. وهذا واش نقول لك. طريقه التدريس في الجامعه هي كاين دي موديول بروف واحد يقريهم لك من ديبي لافان. باغ اكزومبل كيما شيمي زعما يحكمك بروف واحد تاع شيمي هو اللي يقري كاع العام. كاين نون باغ اكزومبل كيما بيوشيمي كل شابيتر باغ اكزومبل لي غلوسيد يقريه لك بروف. ابري لي ليبيد يقريهم بروف جو هو سبيسياليست في هاد العفسه. ابري كل واحد وكيفاش. وكاين دي بروف اللي يقروك في الكور هما اللي يقروك في لي تي دي وبارفوا نون تاع الكور وحدهم ولي بروف تاع تي دي وحدهم. دونك تشوف نتايا وين في جو تي دي اوبليغاتوار لا بريزونس اوبليغاتوار في لي تي دي ما لازمش تابسونتي في لي تي دي. باغ كونطخ لي كور دبروا راسكم اللي حب يجي ولا الله لا جيتو كيما قال لك
مي انت حر تجي ولا ما تجيش، واحد ما يحوس عليك في لي كور. مي شوف انت مصلحتك وين. كملين مع لي كيسيون. اسكو كلش حفاضه قلنا هضرنا عليها؟ نو، كاين دي موديول تحفظوا، ما كانش حفاضه وحدها، دائما حفاضه مع فهامه. مي كاين فهامه كيما شيمي، كيما مات، كيما فيزيك اي تو، بيان سور تحفظوا قوانين وهاد العفايس. مي تعتمد بزاف، كاين بروميير اني تعتمد بزاف على الفهام اكثر جو كخوا من الحفاظه. ابار اناتومي و هيستو امبري و هاد العفايس فيهم جينيتيك شويه، مي لازم تفهمهم باش تحفظوهم، سينو ماشي 100% قادر تحفظ. لي سورس تاعك اللي كنتي تقراي بهم قلت لكم انا كنت نقرا من لي كور ديالي ولي بتاع لي بروف ديالي. هل دراسه صعبه ام لا؟ انا ما راحش نجاوبك على هاد لا كيسيون باسكو انت اللي راح ديسيدي من بعد. شوفوا، هي باش نقولوا الحقيقه هي الدراسه بحد ذاتها ماشي صعبه، ماشي موديول صعيب. مي وشنو هو اللي يخلي الامر اصعب؟ سيكو كي تقرا هادو كامل اون ميم طون، جوغ لا بريسيون ضغط، باسكو كميه الحفيظه اللي عندك، كميه الدروس لازم تقراهم. بالنسبه لي كاباسيتي ديالنا جوغ ماشي موالفين تو سامبلومون. بصراحه ما كناش موالفين بهذاك الضغط وهذيك الكميه تاع تقعد تقرا تقرا تقرا. هذا ماشي هي الموضوع اللي صعب، مي لي زيفور ديالك راح لازم تبدا دي زيفور هذا ما كان. اللي عنده بروبليم قالت لي في لو دو اسكو يقدر يدير ميديسين دونتير. جينيرالمون كمان لي ميديسين دونتيست يشكيو من ظهرهم باسكو توجور الخدمه ديالهم تتطلب مجهود وبوزيسيون. مي وشنو تاع اللي يعلمونا لا بوزيسيون اللي مليحه للظهر، جو كيفاش تخدم وانتيا ظهرك واقف، كيفاش تخدم بلا ما تقعد دير هكا ودير ورقبتك تتعوج ايتو. دونك اذا احترمتي هذيك لا بوزيسيون المليحه، البوزيسيون دو ترافاي كوريكت، دونك ما راحش يكون عندك ان شاء الله تقدري تخدمي نورمال. ابري اللي قالوا لي بلي عندنا فوبي من الدم ايتو، اسكو راح نوالفوا ابري؟ جينيرالمون وي، بلوبار يوالفوا، سورتو كي يبداو نديروا لي زيكستراكسيون نحو دروس ايتو، مع الاول كامل ما شويه عيانه ايتو، مي ابري كامل نوالفوا نولو نورمال، نحي نورمال، ما صرا والو كلي ما صرا والو. دونك هاد العفايس نورمالمون تتوالف مع الوقت. جيسبر ريبونديت على كامل لي كيسيون ديالكم دوكا. كاين دي كيسيون اللي ما عندهمش ريلاسيون ديريكت مع بروميير اني، سي بور سا ما ريبونديتش عليهم. كاين اذا نسيت كش واحد بوزا لي كيسيون على بروميير اني ونسيتها يعاود يبعث لي ميساج، با دو بروبليم. سييت نريبوندي على كامل لي كيسيون ونهضر لكم على كامل الجوانب تاع السنه الاولى طب اسنان. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، باسكو الفايده تاعي انا لو بوت تاعي سيكو الاستفاده، سيكو باسكو حنا في وقتنا ما كانش كاين بزاف عباد يحكوا لنا، احنا دخلنا صدمنا ديريكت، ما عندناش ميم با واش حنقراو، كيفاش نقراو، وشنو الحكايه. دونك حبيت انا وما مادام فت على هاد التجربه نعاون الناس اللي راهي جايه. نتمنى لكم كل خير، نتمنى لكم كل نجاح، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.